بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، سورہ نساء کے 22 رکوع مکمل ہوئے. اب ہم سورہ نساء کا رکوع نمبر 23 شروع کر رہے ہیں. تو آئیے آپ بھی میرے ساتھ شامل ہو جائیے پڑھنے میں. سورہ نساء رکوع نمبر 23 یہاں سے شروع ہو رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا پہلا لفظ غننے کے ساتھ. انا اوحینا انا اوحینا الیک الیک کما اوحینا کما اوحینا الی نوح والنبیین الی نوح نوح والنبیین من بعده من بعده وأوحينا وأوحينا إلى إبراهيم إلى إبراهيم
إبراهيم وإسماعيل وإسحاق وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما وكلم الله موسى تكليما رسلا
مبشرين رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل حجة بعد الرسل رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله
قد ضلوا ضلالا بعيدا قد ضلوا ضلالا بعيدا من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا. إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا. وكان الله وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد
جاءكم الرسول قد جاءكم الرسول بالحق بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها इस हा को भी लंबा करना है। अल्काहा इला मरियमा वरूहुम मिन्हु
वरूह मिन्हु फ़आमिनू बिल्लाहि व रसूल फ़आमिनू बिल्लाहि व रसूलिहि वला तक़ूलू सलासा इंतहू खैरल लकुम इंतहू खैरल लकुम इन्नमल्लाहु इन्नमल्लाहु इलाहु वाहिद इलाहु वाहिद सुब्हानहू सुब्हानहू अन यकूना लहू वलद अन यकूना लहू वलद। यहाँ पे वक्फे लाजिम है, रुकना जरूरी है। ये आप देख रहे हैं इधर भी लिखा है वक्फे लाजिम, यानी इसको वलदुन नहीं पढ़ेंगे बल्कि वलद ऐसे पढ़ेंगे। लहू मा फिस समावाति लहू मा फिस समावाति वमा फिल अर्द वकफा बिल्लाहि वकीला। नाजरीन, सूरह निसा के 23 रुकू यहाँ पर मुकम्मल हो चुके हैं। अब हम सूरह निसा का रुकू नंबर 24 यानी आखिरी रुकू शुरू कर रहे हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसको अच्छे तरीके से याद करेंगे, गौर से सुनेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को अमल की तौफीक अता फरमाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون